وخصوصا لما تكون مرأة بطولة. En même temps, si la femme est dépolitisée, elle dépolitise pas. عسلامة الناس الكل، معكم مريم عويدي من تونس. مرحبا بكم في سيري دو بودكاست شكون هنا. في الحلقة الثالثة متاع اليوم معنا نيديا أندولسي. نيديا عبد عزيز عليا برشا، عندي برشا نحب نستدعاه في السيري دو بودكاست هذايا. نيديا نعرفها من الليسي، قرينا مع بعضنا زاد في الفاكولتي، حلمنا برشا. وأول با عملناه في سيكتور دو لا مود سيتي مع بعضنا، صبحنا شخنا. واليوم نيديا اللي عرفتها في الليسي، نيديا ولات une femme entrepreneur qui gère deux marques super inspirantes. واليوم في الابيزود هذايا باش نتعرفوا كيفاش بدات، كيفاش قاعده تنجم الجير ما بين الزوز. عسلامة نيديا. عسلامة مريم. نحويدك. سافا تري بيان. انا ياسر فرحانه اللي انا توا معاك، وحتى انا قاعده توا وانتي تحكي نتفكر امان الباركور نتاعنا وفي الياش سي وفي الليسي معناتها ملي نعرفك واكيل بوان حوسنا ودرنا ولا دونك تنحكيو فيه بالكل. اي الحقيقه ما يرجعك ولا معناها فلاش باك توا. اي الحقيقه الابيزود نتاع اليوم ماهوش ابيزود كيما لي زيبيزود الاخرين بالنسبه ليا معناتها اتيتر بيرسونيل ولا بروفيسيونيل. سي ان ابيزود ايموفون خاطر بالحق معناها احلامنا الكل. جربي بودكاست ماهوش فيديو. كيف نزيد هكا شويه افي نتاع شويه انا تاع قاعده ندمع اي اون لايف. اما بالحق معناتها رجعت بيا الاحلام وقديش معناتها توا نحكي معاك ونحس برشا في اختي. دونك لان انا نعرفك برشا، اما للناس اللي ما يعرفوكش شكون نيديا أندولسي؟ Ah oui, la fameuse question. Nédia Landolsi, Tofla, قرأت IHEC, elle a fait un parcours je savais pas vraiment وين معناتها باش نمشي، mais finalement ma passion هي اللي غلبت. مع خاطر en parallèle مع قرايتي j'ai voilà développé une passion اللي هي من بعد ولات تاج عليك تاع les accessoires. Mais طفلة تحلم برشا. En fait, elle en veut toujours plus. Je suis très exigeante مع روحي. ديما pour moi, c'est jamais assez. ونحب ديما نحسن وديما ما خير و c'est pas assez. ونزيد في الكرياسيون وديما هكاكا. Donc c'est un peu ce qui me définit. C'est vraiment عبد exigeant برشا مع روحه ويحلم برشا. جو كونفيرم. وعليش الموضة؟ الموضة من قبل en fait ديما مغرومة بالمود. نحب في اللبسة en fait pour moi c'est un style qui va me définir أنا كعبد الpersonnalité متاعي. Donc je la définis هكاكا un peu la mode. Et نحسها حاجة c'est très personnel aussi et très artistique ou voilà c'est pour vraiment exprimer la personnalité de chacun. Donc تعجبني برشا وحبيت نكمل فيها mais c'était vraiment d'une façon spontanée ونحس je suis juste faite pour ça. ما نراش روحي في حاجة أخرى. كيفاش بديت معناتها وانت كي بديت تقرا في الفاكولتي؟ دونك قريت في الياشوسي، قريت ماركتينغ فينانس في عالم البيزنس. كيفاش بديت؟ خاطر في القرايه ما تصورش اللي فما سبيسياليتي مود في الياشوسي. دونك كيفاش بديت تخدم في السيكتور؟ المود زاده en tant que خدمة زاده بديت معاك نتسميو vraiment on a fait les premiers pas مع بعضنا. donc بدينا on avait un blog. le blog عاد magazine. اي دخلنا في un magazine. on était chroniqueuse انا وياك. كنا راسين في شاشية معناتها اللي توا يعرفونا يتفكروا très bien à quel point كنا حسن وحسين. Donc بدينا هكاكا avec c'était le premier magazine de mode في تونس وقتها. donc خدمنا على lancement نتاعو. c'était très bien تعلمنا منه برشا.
en tant que chroniqueuse, où il y avait aussi toute cette partie-là, où تدخل في الجو هذاك متاع les créateurs التوانسة ou le monde un peu de la mode في تونس. وقتها مازالوا كي بداو الكلهم. C'était l'émergence. سورتو محلاه وياسر غبنا في القراءه زاد مشيناش نقرا وقتها خاطر مشينا نتابعوا في الحلم نتاعنا تو حتى تو مانيش نادمه مش معناها نشجع باش نقرا واش مي فرانشمون سي انا كي تو نخمم قرينا اي اما كنا ذكيين نقراو اما الحلم اهم معناتها ومن بعد جوستومون كنا قاعدين هكا مره نفكر غبنا من سيونس قلنا علاش ما نعملوش بلوج معناتها سويتو الفاشن نتفكر بدينا مش وقتها بدينا نعملوا في تصاور في قهوه ومغرومين ناكلوا في كاتشيز كيك كوب كيك ولا شنو يامي ما بان وقتها احنا مغرومين عاده on n'était pas du tout gourmand donc on a fait des looks ou c'était l'un des premiers blogs في تونس à ce moment-là معناتها parmi les premières مع بعضنا وقتها l'objectif نتاعنا c'était de faire connaître les marques locales. تفكر شنو نتفكر c'était agréable de faire la connaissance à chaque fois des créateurs des créatrices توانسة ووقتها معناتها البلوج خلينا نفهم شنو هو السيكتور en même temps je pense وقتها انت بعد البلوجينغ بديت تخمم باش تدخل في العالم هذاك وقتها en fait يعجبني معناتها نحب ندخل فيه mais je savais pas exactement انا شنو باش يكون الرول نتاعي في الموند هذاك je savais اللي c'est sûr نحب نمشي له quoi exactement ومن بعد نقول لك شنو les expériences اللي جربتهم وكل mais من بعد petit à petit ça s'est plus هكا affiné معناتها باش فهمت un peu شنو نحب نعمل. وكيفاش جاك ديكليك باش تخدم في les accessoires pour cheveux الشعر معناتها سي كوميم اسي سبيسيفيك اي والحكايه زاد بديت معاك مش كل يعرفوا حكايتنا الكل خاطر وقتها on avait un festival باش نمشيو له festival des couleurs في حمامات où les couronnes de fleurs étaient très à la mode à cette période-là وقتها حبيت معناتها نعمل un look un peu bohème et il me fallait une couronne de fleurs sauf que دور تونس كاملة il y avait pas de couronne de fleurs قلت يا هذا اللي بيك هكا حاسلو انا كنت مغرومه قبل كنت نعمل دي براسلي دي بوكل دوغاي مي لا عرفت هكايا معناتها سيتي جوست غرام وكها دونك قلت يا خلي نجرب ونعمل كورون دو فلور دونك سا كومونسي كوم سا عملت هكا الكورون دو فلور من بعد الفيستيفال في بالي نتفكر صورتها وقتها جلي بوستي سور انستغرام الانستغرام بيرسونيل نتاعي وعجبت برشا من صاحباتي في الانتوراج نتاعي وقالوا لي عمل لنا قلت يا بوركوا با وقتها سيتي سيف ولازمنا نلقاو ستاج ونلاهيو رواحنا يا اخي الحاجه الباهيه عملت تو كري لا مارك اللي عملت فيها ستاج منك فيك معناها انت عارف مستاجير فرد وقت بديت هكاكا دونك عطيت معناتها لصاحباتي وكل ويافي اون امي وقتها عملت لي دو تري بيل فوتو بديت بيهم قلت يا بوركوا با جي دو تري بيل فوتو خلينا نعمل باج فيسبوك وقتها باج فيسبوك تعمل باج معناتها يافي با انستغرام ولا سي يافي مازال ما في حد ولا حاسيلو نسيت بالضبط مي ليها برشا دونك بديت هكاكا والحق يا يو بوكو دو سوكسي وجي لانسي زاد لا مارك اون اورغانيزي شقاشق زمان فوالا سيتي لا بروميير اديسيون في رمضان ولانسيت وقتها تاج عليك وقتها زاد c'était intéressant خاطر c'était la naissance نتاع la marque ou en même temps زاد on a réuni les créateurs اللي نعرفوهم صحابنا dans le première تعرف محلاها محلاها السواري هذيك خاطر جاو برشا عباد وقت عملناها في ميزون دي زار والحاجه الباهيه اللي منا معناتها سيتي لو لونسمون دي مارك دو لا مارك تاع عليك و دو ليكس مارك نتاعي مازال محلاها اللي فما صحابنا لي كرياتور اللي هما بيدهم زاد لانسيو سي معناتها من سيتي تري كونفيفيال والعباد قداش جي وعملنا دي انيماسيون معناتها فما ماكله وقتها وجاو حتى معناتها لي ماغازين و سيتي فريمون تري هكا سبونتاني
je pense que c'était la première expo vente là. Et surtout l'intention, elle est moi juste نعملوا في événement juste معناتها avec une intention commerciale. ليه بالعكس ما ربحنا شيء. c'était ما احنا البوت تاعنا وقتها C'était vraiment pour faire connaître les jeunes créateurs et pour de vrai. معناتها on l'a fait مشينا درنا نتفكر دقينا بيبان. Il y avait plusieurs, je sais pas si je peux citer des marques توا. bien sûr. Il y avait Né à Tunis, il y avait Zayn. Et surtout توا de les voir هكا évoluer. انا معناتها j'en suis fière على الاخر. ووقتها تيجي عليك زاد انا جد لا شانس خاطر كنت من اول عباد اللي زون تيستي لي كورون تاع تيجي عليك. اون بليس محليه كي يبدا عندك معناتها صاحبتك قريبه على الاخر ديما عندك دي اكسسوار ديك حاجه غارونتي. ايفينمون مش ايفينمون ديما ما نحيلوش. دونك تيجي عليك جوستومون ما بديت من سيتي ان بروجي بدا من الفاك ومن بعد كيفاش معناتها طورت. من بعد فوالا ان فيت قعدت من الاول بديت افيك لي كورون دو فلور نعمل فيهم بدايه نعمل لي كورون بور او في جي mariage pour les mariés. ومن بعد petit à petit donc il y a eu du succès et j'en suis très fière ou reconnaissante surtout à l'arbed qui ont cru en moi وشجعوني وخذوا من عندي وكل يعيشهم وفما اللي توا معناتها مازالوا fidèles. Donc voilà, une petite parenthèse pour les remercier d'être toujours là. ومن بعد petit à petit j'ai eu un être très cher. Laïa, il a eu besoin d'un turban pour sa chimio. Donc قعدت قلت comment ça se fait que أنا نعمل في les accessoires de tête وما خلطش نعمل لها turban. Donc بعد elle est partie trop vite الله يرحمها mais يعيشك mais je me suis dit bon est normal THEC j'ai pas fait couture voilà S-mode donc je suis tout à fait transparente mais je me suis dit j'étais aussi dans l'optique d'encourager l'artisanat local خاطر نتفكر وقتها حتى في الماستر وفي الميموار خدمنا على l'artisanat وانتي عملت الميموار نتاعك زاده على l'artisanat donc ça m'a affecté aussi ça m'a touché معناتها كيفاش on a beaucoup de potentiel ou ماهوش assez mis en valeur. Donc je me suis dit bon allez تنشوف عباد نخدم معاهم يا اخي je vais pas pouvoir tout faire toute seule معناتها c'est pas logique. غاديين donc en creusant un peu avec un peu d'aide de ma tante ou كل معناتها قعدت j'ai découvert une artisane اللي توا نخدموا مع بعضنا من وقتها لتوا وسيلة ربي فضلها. Donc بديت معاها et on a tout fait. هو الحق من الأول بديت avec les bandeaux. Donc بديت c'était début 2015 وقتها بديت les bandeaux. زيدا c'était une tante à moi اللي وقتها تعلمت par contre عملتهم أنا وماماتي les bandeaux. Après قعدت في قلبي turban c'est-à-dire turban la différence باللي ما يعرفوش c'est turban هو tête complète والباندو c'est voilà bandana فما اللي يقول juste شطر الراس. ما قعد لي في قلبي أنا كتوربان نحب نعملو هذاك هكا. دونك وقتها وين جي في ابل à وسيلة وبديت نخدم مع وسيلة لليوم. وسيلة معناتها كي من الأول بديت تخدم معاها كيفاش كيفاش لا ريلاسيون بيناتك انت وياها باش تفسري لها خاطر ديجا انت مسيسه تخدم وحدك معناتها ايه كيفاش كيفاش كان لاكومبانيومون باش الميتريز هي الاكسبيريمونت معناتها هي ربي يفضلها بالها واسع برشا وقعدنا نعملوا في بليزيور ايسي باش خلطنا معناتها سيتي با من ضربه الاولى خاطر فوالا معناتها بيرسون نون فوزي دونك جبت لها حاجه ما حتى هي ما تعرفش جبت لها حاجه جديده اللي باش نجربوها و il faut la réussir donc c'était l'objectif. كهو الحق وصلنا بالنا معناتها قعدنا نجربوا قماشات اني هو القماش اللي يجي خير وكل لي موديل كيفاه وكل اي بتيت ا بتي وصلنا له. دونك انت قاعده تخدم في البارتي معناتها فما لو فولي ديزاين و ميم طون زاد عندك لا بارتي كوميرسيال و لا كومونيكاسيون لي كامباني. وي خاطر اي معناتها je fais tout toute seule à part معناتها la création c'est moi qui imagine le produit mais من بعد مثلا فما خياطه
je délègue ça les artisans اللي نخدموا مع بعضنا. Broderie aussi. Ou sinon, femme a des petits détails اللي أنا نجم نعملهم وحدي بيدي ولا حتى أمي ربي فضلها تعاوني زيد عايشة تعاون فيا برشا. Mais sinon نسيت السؤال. مش مشكل انا هكا مازلنا باش نحكيو برشا على تيجي عليك وباش نحكيو زيد على بارتي كوميرسيال سي بون. ما كنتش بتهرب منه راه السؤال خاطر كنت نسأله لك من بعد. Donc la partie commerciale donc بديت أنا معناها في تونس الحق. On avait notre petit blog أنا وياك. On faisait les expo-ventes. Donc بديت معناتها نعرف بالماركة بتاعي باللي إكسبو. Après عندنا وقتها في l'entourage ومن البلاد اللي عرفناهم وكل il y avait des influenceuses. Donc عجبتهم الماركة لو كونسيبت وشجعوا زيدا حتى هما. Donc voilà تعاملنا مع بعضنا. C'était ça. انا تو باش نرجع بيك توا خاطر انت en fait وقت اللي خدمت على تيجي عليك قاعده تقرا en parallèle c'était pas qu'elle est full time en même temps licence master. Donc كي كملت الماستر احكينا كيفاش شنو عملت من بعد. قعدت اخترت باش تتلهي بالمارك نتاعك ولا قلت لا كمان يجمني نقرا كامل قرايتي نخدم في دوميني en même temps عندي لا كاسكيت fondatrice d'une marque d'accessoires ونعملهم زوز فرد وقت. من الأول عملت كل شيء فرد وقت. دونك كملت قرايتي ليسانس بعد ليسانس من ماستر. كيف معناتها تيجي عليك سيتي ان باراليل افيك الماستر ولي ستاج نتاعي. ومن بعد دونك من بعد لي ستاج خدمت. مي بون انا خدمتي معناتها خدمت في فرنسا ما خدمتش هوني في تونس ابار لي ستاج. والحاجات اللي عملتهم انا وياك ان باراليل معناتها. Mais من الأول معناتها je me suis dit تيجي عليك c'est une passion هيك en parallèle avec خدمتي معناها ما كارير. وحبيت تخدم كمان حبيت تزيد في حبيت معناتها تزيد تعمل expérience في الدومين. حبيت نزيد expérience ونزيد je me cherche un peu نعرف أنا وين نحب نمشي وشنو نحب نعمل وفاش نبدأ أكثر مرتاحة الحاجة اللي نقوم عليها كل صباح ونبدأ سافا عرفت مش مكركرة مش. وكي خدمت في تونس من بعد دونك طلعت لفرنسا c'était comment la transition؟ alors عملت stage أنا dans une boîte de com هنايا في تونس et ma responsable de stage honnêtement elle m'a encouragée على الآخر على باش نخرج وكل. Donc بديت en fait c'était en parallèle مع stage بديت نشوف شنو نجم نعمل البرا pour vraiment avoir une expérience de plus par rapport اللي أنا عملته. à la base قلت bon باش نمشي نعمل عام expérience ونروح هكا. يا أخي ça s'est passé autrement. Mais oui, معناتها وقتها زيدا le stage était très intéressant. C'était un stage en quoi? وقتها عملت في أفاس. D'accord. هذا في تونس وقتها. أي في الاستراتيجي مع هي ما عادش مع أفاس وكل. Donc non mais ça s'est très bien passé. C'était enrichissant. عملت حاجات جدد. Et c'était surtout le côté هاني sur terrain. خاطر قرينا وعملنا ريشيرش مي سي با باغي معناتها مش كيما تعمل تقرا كيما tu es sur terrain وتشوف روحك شنو تحب وشنو ما تحبش. مي وي عجبتني معناتها وبور موا نجم نكمل في الدومين هذيك عجبني برشا. وابخي دونك قلت حسيت هكا نقصتني اون اكسبيريونس وباقي المود في مخي معناتها نحس بور موا نحب سي ان ريف عرفت جست هكا نقرا مود والا ومعناتها سيتي بور موا حاجه لازمني نعملها كان ما نعملهاش. دونك هكا قعدت نلوج ومبدبت وكل شيء يا اخي فوالا معناتها j'ai été acceptée dans une école ومشيت. دونك قريت وعملت MBA spécialisé. دونك قريت في المود ولا كملت في المود؟ هو ماركتينغ مانجمنت ماركتينغ دو لا مود اي دو ديزاين. دونك قربت في السيكتور. ça y est. Et c'était un an
mais un an très intense ou très riche معناتها اللي تعلمته غادي en fait c'est un autre monde على خاطر حتى من الريتم تاع القراية من كيفاش تقرا ديما avec les exposés ou c'était vraiment هكا très concret ou تمشي تشوف les musées les expos donc vraiment une année très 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 riche. وزيد تلقى منين tu t'inspires surtout معناتها مش تخدم exposé في l'imagination تلقى غادي فما tu peux mettre en pratique معناتها اللي تعمل فيه à travers ça. Donc بعد الام بي اي خدمت عملت ستاج اون ادفرتايزمنت ومن بعد خدمت كاستمر مانجر هكا عندي لي زانفو الكل. Bravo, ouais. C'était chef de pub puis mais spécialisé en fait on avait un portefeuille de clients qui était dans la mode au col donc قعدت معناتها باقي rattaché l'univers نتاع المode et en même temps la publicité. Donc c'était 2 en 1 عرفت et قلت pourquoi pas ça me plaît bien معناتها ce domaine là اللي عندك زوز مع بعضها كهو ومن بعد خدمت في l'événementiel donc là j'avais pas que des portefeuilles que un portefeuille في المode de clients donc مخلط. Et bien sûr, كل ما تجي حاجة تبع المود أنا تلقاني je suis aux anges معناتها وشيخة وكل. Voilà, donc خدمت responsable clientèle et en même temps je gérais déjà عليك. Est-ce que خدمتك معناتها تخدم فيها en parallèle est-ce que ça impacte خدمتك مع تيجا عليك؟ تصور c'était enrichissant معناتها. C'était enrichissant et en même temps الحق c'était fatigant على خاطر vu que je devais gérer à distance الماركة اللي هي في تونس قاعدة اللي هي في تونس وقتها أي donc الحق c'était pas du tout évident معناتها pour allier les deux mais en même temps je me suis accrochée وما حبيتش نسيب معناتها تيجا عليك même si voilà j'avais خدمتي و tout va bien وكل شيء ما حبيتش نسيبها en fait تيجا عليك البيبي متاعي معناتها ما نحبش فيها وما حبيتش نخليها هكاكا ديما هكا نحاول جو ماكروش ونخليها حيه دونك الميساج اللي فهمته توا اللي فينالمون نجموا انجير معناتها الخدمه و ان ميم طون تبدا لا مارك نعرف سي با ايفيدون مي ان ميم طون زاد شديد صحيح خاطر خدمتك كو سو كليونتيل معناتها لاكومبانيمون دي كليون والا لي ايفينمون كوميم تي جربتهم مع تيجا عليك دونك سي لي اكسبيريونس تاعك الاولانيين كل في تيجا عليك ميم سي من الاول tu n'envisageais pas من الأول de créer معناتها اللي توا قاعدة تعمل فيه مي بديتهم ومن بعد هذا الكل لازم ما سايبش تيجا عليك وزيد معناها رينا نيسانس نتاع une deuxième marque. هذيك جيت après donc en fait juste في période de Covid j'ai réalisé اللي déjà باش نقعد je me suis installée في فرنسا et حبيت نرجع un peu mes premiers amours نتاع les couronnes خاطر هما اللي بديت بيهم après tout les couronnes de mariée donc j'ai développé la petite sœur de Teja Alik اسمها Lana Dra et qui se spécialise dans les accessoires de cheveux Zeda et pas que خاطر je fais aussi des boucles d'oreilles mais c'est plus mariage et vraiment événement qui est plus هي حتى تيجا عليك زادا سي بلوس مارياج معناتها زوز ما همش فرد univers mais c'est pas le même univers mais نفس mais disons قعدنا في les accessoires pour cheveux mais طون بعد نفسروا في البودكاست خاطر معناتها فينالمون فما ان شوا ديغير ما تكون تنجم تيجا عليك mais tu lances une gamme أخرى mais انت tu as fait le choix de lancer une deuxième marque. En fait c'est plus un autre nom en hommage à une personne très chère et d'où l'ism je pense d'où l'ism mais voilà habite à part mais en même temps elles sont reliées qui dit trouve vraiment elles sont reliées c'est juste c'est pas le même style d'accessoires et c'est pas la même cible معناتها Lana Dra نحبها elle tend plus vers les mariés et تيجا عليك
telle qu'elle est, plus vraiment c'est les mille et une nuits déjà عليك. ولي دو مارك زوز معناتها في تونس كيف قعدت نفس l'approche entre تونس وفرنسا ولا ليه؟ لا نادرا كان في فرنسا وتاج عليك اللي انتر لي دو. ولا نادرا دونك حبيت نسألك على الاسم دونك انا خاطر قعدت نقول نادرا نيديا قعدت نخمم وكل مي توا فهمت علاش سميت هكاك لا مارك. وانت معناتها دون تو سا معناتها خاطر تيجا نيديا في الوسط تيجا عليك ولا نادرا دونك ما قعدتش تخدم جو بونس ولا تقول قعدت تخدم. En fait, j'ai développé la Nadra les matchs. Donc là, je suis full time depuis un an توا عليهم الزوز. Et donc خاطر en fait فما برشا خدمة. ou surtout l'objectif c'est de développer à l'échelle européenne ou في فرنسا وين أنا justement. Donc يلزمك full time تحب ولا تكره. أنا من الأول en fait هكا قلت يمشيش نقلق يمشيش ما نلقاش ما نعمل معناتها في النهار وإلا خاطر pour moi ça va مستانسة بتجي عليك تبقى قداش إيه بان ياسر غالطة معناتها النهار ما عادش يكفي. أنا بدي نعرف معناتها كيس كي تا موتيفي باش تخرج من خدمتك وتقول لي باش نقعد نخدم فول تايم أبار اللي أنت تحب معناتها tu accèdes à un marché plus large. والله c'était غرام حبيت je me suis dit c'est le moment ou jamais. يا توا يا من بعد باش je vais rester في الكونفور نتاع الخدمة متاعي ولو سالير نتاع كل شهر هكايا يتصب كيف وتي ترانكيل عرفت. قلت كان توا في à mon âge معناتها je vais pas oser et faire ce pas je vais jamais le faire. Donc قلت c'est le moment ou jamais معناتها دز ونشوفها تخطف. Moi je fais de mon mieux je fais mon maximum et je fais حاجة نحبها خاطر الخدمة اللي خدمتها زادة تعجبني وكل ما باقي تقعد قلبي في تجاه عليك ماما. وش تعمل في شنو الرول نتاعك بون رول صار بالاس اما شنو الرول برينسيبال؟ اي فوالا رول بالاس اس كبير. خاطر جوستومون معناتها منك عندك لو كوتي معناتها ديزاينر وفما لا بارتي بروسيس كرياتيف وسكيتشينغ وانسبيراسيون مود بورد وفما كالفولي الاخر سورسينغ وجيستيون كوميرسيال و ان فيت انا ساعات من حتى شيء تجيني اون انسبيراسيون والا يبداو حاجات هكا فوق بعضهم سا بو مانسبيري دونك نخلي هكايا معناتها في مخي جيسي دو فير ان بتي ديسان ساعات ومش ديما راه مش ديما ساعات حاجة نستخيلها ذبين نعملها وحدي بداية ولا قدامي هكايا اللي بيري ولا حاجة أي سي بون هاي كاعتار وبعد حاول أنت دي شيفر أنا شنو عملتو دوك بعد لازمني بيان سور نمشي نفسر شنو اللي أنا استخيلتو. يا لا بارتي زادا متاع سورسينغ متاع القماشات دونك ان فيت القماشات زادا ساعات نجم نلقى قماش هكايا ان كود كور نشريه ويقعد ما نستعملوش ومن بعد تجيني الفكرة. توا ساعات خدمت زادا avec des chutes de tissu وطلبت زادا à des amis créateurs يعطيوني les chutes متاعهم خاطر je suis aussi dans l'optique معناتها d'encourager le commerce l'écologie. خلت بعضي شوية لازم على حكاية بتاع ميكرو تكنيك ساعات يجيني هكا اسبوع خليه وقف. هنا سؤالي توا معناتها سي بيان اللي عندك الكوتي تشجيع معناتها مع l'écologie وسي اون اوبتيك معناتها سوبر انتريسونت نشجعك عليها. اما سكي مامبريسيون زاده اللي كيفاش كي تقوم الصباح تقول اسكو اليوم باش نخدم على تيجا عليك العشيه باش نخدم على لا نادرا كيفاش تقسم بيناتهم زوز؟ باهي انا لا نادراج لي ما خصصت لها وقت بور معناتها باش نحطها نوقفها على ساقيها ديزون باش نبداها ابري قلت باش تقعد بشويه elle va prendre son temps معناتها مانيش من الاول باش نبدا ندز كيما نقولوا وافون فريمون خليتها حاجه على الكيف به وتيجا عليك عندها ان بوتنسيال دونك تيجا عليك ما نجمش زاده نوقف عليها دونك il faut une bonne organisation معناتها
وانا زاده راهو نخدم بالكيف معناتها باش نقول لك اورغانيزي نتاع من وقت لوقت عندي لازمني نصور ان موديل ومن بعد نعمل راني هكاك نحاول مي ساعات نبدا مثلا باش نستخايل ان موديل جو ميتال نلقى روحي نهار كامل وانا نصور وانا جو كري وكل يا نادية تلهي بالكوتي كوميرسيال يا نادية اي انت ولي شيفر ماذا بيكم تقعدوا نفسي فينانس والله مي اي ان فيت ديما لو كوتي كرياتيف هو اللي يغلبني دونك هذه احسن ايتاب احسن ايتاب كي نبدا نعمل في البرودوي نبدا نجرب عندي حاجات قدامي نبدا نجرب ونفسخ ونبدلها ومن بعد ليه ومن بعد اون فوا تخرج كيما انا نحب لا سي بون هذيك اقوى ساتيسفاكسيون ابري بيان سور يا تو لي كوتي الاخرين نتاع نحضر زاده لو شوتينغ dès que la collection elle est prête لازمني انا j'organise le shooting لازمني نلقى الفوتوغراف le lieu les mannequins donc هذيك زاده سي اون ايتاب طويله بون قبل ما نوصلوا للشوتينغ فما ليتاب اللي تستخايل الحاجه مي ايديالمون انا ماذا يبداو عندي قماشات وماتيير قدامي بعد بيان سور لازمك تفسر للارتيزان اللي باش يخدمها كيفاش يجربها المره الاولى خاطر ديما نعمل بروتوتيب معناتها هذا اما نجرب لي نشوفوها تخطف خاطر كل قماش وكيفاش يعطي معناتها امبوسيبل ساعات حاجه انت في مخك باش تجيها كيكه وهي تجي كيما انت في مخك دونك يفو تيستي دونك فما لا بارتي نتاع التيست وكل ومن بعد دي كو سي بون كهو تتقايد معناتها في الكوليكسيون فوالا بعد فما ليتاب هذيك نتاع الشوتينغ بعد الكوميرسياليزاسيون والجو الكل وانت خاطر انت معناتها على باز اوتوديداكت في الديزاين داكسيسوار خممت معناها تقراها قرايه ولا لا لي جمله وبالحق نعرفش عليه عمري ما خممت وي سي با ايفيدون بالعكس معناتها justement خاطر تبدا مغروم وخاطر كوميم ça fait des années تحاول وكوميم زاد je trouve que la نادرة حتى معناتها c'est vrai que c'est du handmade mais limite أصعب معناتها au niveau des défis aïe c'est pas du tout la même chose مانيش نحكي فيها des techniques اي justement فرق عليها كلمة سي تكنيك على الاخر اي c'est très technique ونستعمل des techniques زاد اللي en fait نستعمل برشا حاجات en même temps كيما les mailles كيما معناتها le martelage حبيت جو مارتيل مثلا les fleurs نتاعي en hommage كي نمشيو نمشيو نبداو في المدينه في الاسواق يبداو les artisans المارتيل نسيت كيفاه نقولها نقشو تنقش عليا بقيت نجم نتفسخ مانيش باش نفسخ اوكي donc voilà حبيت je reprends des techniques qui mettent en valeur le produit ويعجبوني دونك قاعد ديما زاد قاعد في نادرة زاد فما كيف الخدمه مع لي زارتيزان توانسه ما سي سكي بيان معناتها دونك سي اون مارك سي فري كو سي اون مارك معناتها تتباع في فرنسا وتتخيل في فرنسا مي ديما فما كليان مع تونس اي et c'est fait exprès j'aurais pu راهو faire tout ça معناتها وينانا et ça aurait été plus simple الحق surtout les côtés راهو بالحق معناتها c'est pas parce que موجودة في تونس اللي معناتها on peut dire que ça peut être moins cher ولا حاجة alors là pas du tout شنو ما les challenges معناتها les challenges والله c'est d'arriver à trouver surtout tu arrives à faire le bon produit ومن بعد لازمك زاده تخمم en termes de coût خاطر انا كان تسيبني باش نعمل لك ان برودوي ومن غير ما نخمم derrière في لي شيفر جوستومون خاطر en fait البرودوي نحب ندلو ونحب ندلل العبد اللي باش ياخذه باش يكون عنده mais voilà معناتها tu peux pas ساعات خاطر الماتيير بروميير تحكم فيك la main d'œuvre aussi donc c'est pas évident mais j'ai tenu à faire ça في تونس pour encourager ou حبيت نوري en fait de quoi on est capable وين les artisans نتاعنا يوصلوا معناتها خاطر
c'est des idées reçues ou à la femme en bête d'Israël ou l'artisanat c'est il se résume à hajet hacké bien précise puis mort certaines personnes mais on a des artisans qui sont très doués des artistes نقول معناتها limite c'est pas des artisans et انا نحب نظهر خدمتهم معناتها aux yeux du monde كان نجم معناتها بالحق خاطر ساعات نبهت نقولها من ساعات يخرجوا لي حاجات تellement belles نقولها واو ما تبارك الله عليك عرفت اي معناتها لازم واحد يعرفهم على قيمتهم معناتها j'ai pas su exprimer الفراز لي واضح اللي معناتها مانيش نحكيو على ارتيزانات دا خاطر سي سكي كونفير للبرودوي هذيك كديمونسيون غار ديمونسيون مش باش نقول لوكس مي ديمونسيون معناتها نتاع حاجه بريميوم زيد فما لو ترافاي هومان فما تعب ان برودوي ارتيزانال اون بارل با دان برودوي اللي تصنع في معمل و ترافاي على شيء سي في ما معناتها سورتو توا ان شاء الله نخدم في حاجات جدد مي الحاجات اللي خدمتهم بور لا نادرا tout est fait main vraiment c'est tellement minutieux الخدمه معناتها حتى كيفاش البان لا فلور بيدها وتفصص معناتها الفصوص و سي تري تري مانويل وما فما حتى قطعه كيف ما اختها بالضبط نجم شاطر فرحانه اللي انت قاعده تخدم على الفولي هذا اللي هو معناتها سي ان فولي تري امبورطون جوست سؤالي قبل ما نونشين البارتي الاخرى نتاع البودكاست سيتي ايفيدون دو لي تروفي لقيتهم معناتها بسهوله في تونس لا non pas du tout évident et voilà معناتها فما il faut creuser خاطر tu fais pas appel à عبد بركة ولا حاجة et il y a des gens معناتها qui m'ont معناتها qui peuvent t'aider ولا t'orienter donc j'ai eu هكا des il y a eu une personne عايشها qui m'a orientée vers de bonnes personnes يعطيها الصحة et voilà donc après وحدك تبدا لازمك شوية بشوية تبات toute la jour c'est jamais évident معناتها مهم يفو با بيسي لي بغا تقعد تكمل سؤالي هذا باش يرجعك اللي كنا نقراو باش سؤال على البيرسيبسيون دي كليون جوست نحب نعرف لي برودوي نتاعك تو نحكيو على دي اكسسوار بور شوفو في لي دو مارك اسكو لقيت اللي الكليون معناتها فما فرق بين البيرسيبسيون تاع لا كليونت فرانسيز ولا كليونت تونيزيان مع لي برودوي نتاعك فما احكي لي على الفرق هذا فما فرق bon c'est des exemples quand je fais في فرنسا des pop-up voilà je rencontre radique la clientèle ou leur façon معناها de parler ou تشوف حتى كيفاش تمس le produit وتحكي عليه elle respecte le fait main et l'art l'artisanat d'une façon incroyable بالحق معناتها ساعات نبدا واقفه ما يسخايبونيش لا كرياتريس نقول لهم je suis la créatrice de la marque معناتها il te valorise عرفت c'est vraiment il te donne beaucoup de valeur ونبدا نحكي لهم معناتها comment il est fait le produit يسمعوك يقف ويسمعك et il s'intéresse à ce que tu fais ريت تشري ولا ما نشريش mais هو il t'a respecté وقف وبالحق معناتها les encouragements وكيفاش يحكي ومعاك c'est motivant بالنسبة ليك c'est très motivant في تونس فما عباد ياسر محلاهم وكما قلت لك معناتها c'est des personnes fidèles à la marque واللي ديما كل ما يجيهم leur petit colis ils vont t'encourager ويبعثوا لي le petit message محلاهم وفوالا معناتها يحطوا لي تصويره وكل j'ai eu ça معناتها في البلدان الزوز الحق après malheureusement ساعات il y a eu des personnes على غالب اللي مثلا توريها حاجه تقولك فما هذا ce prix là ولا il y a eu des expériences malheureusement اللي ما تعرفش قيمة معناتها انت derrière قداش خدمت و peut-être خاطر تراها حاجة صغيرة pour elle ما فيها حتى شيء alors que أصعب خدمتها باش
توصل أنت تلقى ساعة le design أنا خممت فيه ومعناها فوالا سي هيك علاش بشويه بشويه انت بشويه السيبل نتاعك ديما قاعده تظهر وفي دي زاني معناتها سي لو بلوز امبورطون. توا باش نسالك احكي لي على احسن سوفينير عندك en tant que femme entrepreneur. Galerie Lafayette. وقت عملت اكسبوزيسيون. Aïe. Vraiment, c'était une expérience magnifique. Et c'était un rêve pour moi d'engager une expérience حتى لتوا. حتى je suis fière de toi. Donc il y a eu beaucoup de souvenirs, c'était sympa au col mais c'était la plus marquante honnêtement. كيفاش ترى مستقبل الموضة في تونس؟ مش بنسألك على فرنسا. Voilà, في تونس, je vois de plus en plus de jeunes marques engagées. Et je trouve ça très bien. Où j'espère, et derrière, le consommateur, il va être conscient de l'engagement de ces marques et qui va les encourager. C'est important. Les jeunes créateurs, moi, on a le col, on jeunes créateurs. Voilà, ils sont, je vois il faut encourager le local, il faut encourager l'artisanat. حتى كلمة artisanat, il faut كما تقول انت l'artisanat d'art. C'est une prise de conscience. اللي لازم le consommateur, pour moi هو اللي هو. Mais femme à مستقبل et j'espère qu'il sera de plus en plus engagé. Top. نصيحة les jeunes اللي مش لازم forcément jeunes mais للعباد اللي qui souhaitent lancer leur marque في الدومين تاعك انت. Concurrent terrier. كان concurrent بربي بس قلتي على الكونكورونس قادر عاديها ضحك جاب ربي. Les fans le cra. Non mais il faut s'accrocher. C'est pas tous les jours tout rose ou tout beau ou le monde des bisounours c'est bien plus. Si tu vas lancer une marque là que tu vas gérer tout et il faut s'accrocher toujours essayer de rester positif, de s'entourer de rabais inspirants et de croire en soi surtout. وانت جسد داك الجمله كليشيه على الاخر اللي ديما نسمع فيها تبع غرامك مي فينالمون تبعت غرامك معناتها تبعته ماهيش ياسر احلام الورديه مي تبعت غرامك ندوروا نرجعوا لها الجمله هذيك صحيح هكيك تبعته. سؤال الاخراني شو مع لي بروشان ديفي فما حاجات جدد نستنيو فيهم ان شاء الله. Réponse فيها برشا des détails. Inch'Allah. Très bien. Merci beaucoup Nedia pour ce podcast. C'était super intéressant, enrichissant. ونحب نعاود نقول لك أنا je suis fière de toi. وإن شاء الله في السيري الجاية ولا ما نعرفش وقت السيزون الجاية بقاك troisième marque peut-être. Merci beaucoup. اللي يسمعوا فينا نجموا نشوفوا les marques, les deux marques تاج عليك ولا ندرة زوز عندهم 2 sites web. و à bientôt. Merci.